سلام، كنتمنى تكونوا دوزين النهار ديالكم مزيان. غبرت عليكم في يوتيوب بزاف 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 بزاف، كالعادة كنغبر بزاف، ولكن اليوم جيت باش نوريكم الحوايج اللي خديت من Fashion Nova. واخا وصلوني معطلين، خديتهم على حسب الصيف، واخا باقي شوية ديال الصهد. دابا فيا ال mood ديال الصهد، لابسه هذا بحال هكا، فيا ال mood ديال الصهد. غنوريكم الحوايج اللي خديت، حوايج ديال الجيم اللي تقدروا تلبسوه في الصيف وفي الشتاء، شي حويجات، حوايج اخرين، صنادل، سيكان وداكشي. كملوا معايا الفيديو باش تشوفوا شنو خديت. اول حاجة هي هاد ال bag. المهم هاد ال bag هادي خديتها في البيض حيت ما عندي حتى شي sac في البيض. كيجي على هاد الشكل بحال هكا، فيه هنايا هاد العبادة ديال العيار، كيتسد غير بالعيار، وفيه سلسلة of course. عرفتو ملي خديتو، ملي وصلني في la commande وانا كنلبسو، حتى خسرت ليه هادي ديال العيار، خسرت هادي. بالنسبة للسمطه ديالو كتجي على هاد الشكل، voilà كما كتشوفوا كيجي على هاد الشكل. غنخلي لكم ال lien ديالو لتحت في صندوق الوصف. خديت واحد الصناديله ولكن جاتني شوية صغيرة. voilà كيفاش كتجي الصنديله. عجبني اللون ديالها بزاف، ديال الصيف. كما قلت لكم هاد الحوايج هادو خديت ديال الصيف. الحاجة الوحيدة انني خديتها في taille صغر مني، كان خاصني ناخذها في taille 7، خديتها في taille 56، لا ماشي 56، 0.5. زوينة بزاف، ال qualité ديالها زوينة ومريحه في اللبسه. نعم، لون ديال الصيف. ما عرفتش واش غنقدر نلبسها في هاد الايام هادي ولا لا. نقدر نحطها في la page ديالي We Have It اللي كنحط فيها الحوايج اللي مبقيتش غادي نلبس واللي جداد، بحال هادو ما كيجيوش قدي، كنحطهم في ديك la page. والصنداله اللي خديت، واحد الصنداله سولتوني عليها بزاف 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 بزاف، الصنداله اللي سولتوني عليها كاملين ملي خديتها. كنت حطيت لكم واحد ال reel في انستغرام وعجبتكم بزاف وقلت لكم راه من Fashion Nova. بالنسبة للبنات اللي مازال ما شافوهاش، voilà كيفاش كتجي. كتجي خطيرة بزاف، كتجي في ال noir. كما كتعرفوا ال noir كيتلبس مع كلشي. كيجيو فيها السميطات هادو بحال بلاستيك، المهم السميطات كيتيراو باش تتشد الرجل. كتجي فيها ال talon بحال هكا. عرفتوا باش لبستها وليت كنطلع على غدا، ما انا شوية طويلة وجيت لبست هادي وليت كنبان طويلة بزاف. المهم voilà، هادي هي السنديله اللي سولتوني عليها في انستغرام. خديتها في 39، 39، لا 38 ونص. معرفتش واش كاينه هاد اللعيبة هادي ولا لا، ولكن حتى هادي خديتها في 0.5، كتجيني هي 38 ونص واقيلا. yes عندي صح، انا ما تنغلطش انايا. من بعد عندي هاد ال set ديال la salle. كما قلت لكم ما خديتش حوايج ديال la salle. كتجي في هذا اللون اللي عمري ما تخيلت راسي انني غادي نلبسو. ما كنزعمش على بحال هذا اللون، انا كنبقى ما بين الكحل والابيض وال marron شويه، ولكن هاد اللون هادو ما كنزعمش نلبسهم في la salle. المهم بالنسبة لل qualité، qualité واعرة بزاف، عجبتني و déjà لبستو دابا جوج مرات وباقي ما تيراش، زعما التوب ديالو ما طاحش. عرفتوا واش كتلبسو شي كولون ولا شي حاجة وكتصب المرة الاولى والمرة الثانية وكيطيح التوب ديالو؟ هذا باقي هو هو، وحتى فاش كنلبسو كيجي snatch، ما كي زعما ما ترخف ما حتى شي حاجة واخا تصبن. كذلك بالنسبة للفوق كيجي بحال هكا، كيجي قصير وكيجي على شكل نصكم بحال هكا، في هاد les détails هنايا. هاد اللبسه هادي خديتها في taille S. خديت هاد le top هذا اللي surtout ماكياج، حتى déjà لبستو، الحوايج كاينين déjà لبستهم، بغيت نوريو لكم. المهم كيجي على هاد الشكل. سلام هيو. المهم خديتو في taille S وكيتيرا بزاف. الحاجة اللي ما عجبتنيش انه لبستو مرة واحدة والثوب ديالو ما بقاش شاد في راسو، ماشي بحال داك ال set اللي وريتكم في الاول، واخا تصبناش واخا كلشي بقات شاده في راسها وما زعما الثوب ديالها ما طاحش. ال back عندنا مهم، ملي غتشوفوا اللبسه ديالو عاد غتشوفوا كيفاش كيجي وداكشي. بالنسبة لل qualité كما قلت لكم لبستو مرة واحدة وي مسكين وي مات، ما كيبينش. هي الحاجة اللي عجبتني، اول مرة غنشوف شي حاجة في البيض ما كتبينش. هذا ما كيبينش كاع، مرة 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 ما كيبينش. وليت كندوي بالطنجاويه. عندي ensemble واحد اخر تا هو سولتوني عليه في انستغرام بزاف، كيجي على هذا الشكل. voilà كما كتشوفوا فيه البيض والباج وفيه هاد ال design هنايا. اول مرة غرض ليه البال، اقسم بالله اول مرة غرض ليه البال، بس دابا شي 3 المرات ولا 4 المرات. كيجي بحال هكا ال style ديالو، بحال دوك les taches ديال الجافيل وداكشي. فاش كانوا ايامات كورونا كانوا دايرين boom. والشورت ديالو كيجي بحال هكا، كيجي شورت عادي في ال noir. بالنسبة la taille، خديت taille M. راه كيجي زوين بزاف اللبسه ديالو. عندي another set. هاد ال set هادي كتجي على شكل شورت. خديت واحد اخر بحالو، خوه في القهوي. خوه ما عرفتش فين هو، ما عرفتش فين طار ملي مشيت la salle، من تما مبقاش بان ليا. المهم عندي هاد ال set هادي كتجي في هاد la couleur، ما هي marron ما هي زرق، زرق مغلوق ديال بصح غادي لل marron. كاين عجباتني بزاف هاد ال set. كتجي فيها le top بحال هكا، والشورت كيجي حتى هو نفس اللون، نفس le style، نفس كلشي. حتى هو هاد l'ensemble هذا تا هو عجبني، ما كي زعما الثوب ديالو ما كيطيحش بزاف، شوية ما بين وبين، ولكن انا اكثر ensemble عجبني هو هذاك الاول اللي قلت لكم. بالنسبة la taille S باش يجيوني لاصقين. qualité so perfect. غادي نعاود ناخذ عندهم الحوايج ديال la salle ونجربوهم ونبارطاجيهم معكم مرة واحدة اخرى. خديت حتى هاد l'ensemble اللي كنت باغا نلبسو في الصيف، ولكن وصلني معطل. ديوانا شكرا، حيتاش وصلوني حوايج معطلين وما لبستهمش في الصيف. thank you، thank you so much. l'ensemble كيجي بحال هكا، l'ensemble كيجي على هاد الشكل. السروال ديالو كيجي في الازرق والبيض. المهم اللوينات ديال الصيف. ضاع ليا هاد اللبسه دي، ضاعت ليا حتى العام الجاي ان شاء الله عاد نقدر نلبسها. كيجي فيها هاد le style بحال هكا كما كتشوفوا، داكشي ديال اليونان، داكشي فقطه. بالنسبة le top ديالها كيجي بحال هكا، عرفتوا دوك les tops اللي كيتلبسوا هكا، ولكن هذا ما نقدرش نلبسو معاه بحال هكا حيت so over. قلت علاش لا ما نديرش ليه، ندير بحال هكا. المهم يتحزم مزيان ونلبسو مع هاد. وخديت هاد le top باش نلبسو مع، شوف، بحال ملي كتمشي للبال وكتبغي تاخد شي حاجة وخفتي شي واحد يهزها ليك، بحال هكا، بحال هكا داير انا دابا. top في البيض simple اللي جا معاه زوين بزاف، déjà جربتو. غادي نوريكم دابا كيفاش غتجي اللبسه كامله. ما عرفتش كيفاش كندير بحال هكا، ولكن غندوزو هادشي. جا بقات فيه فهاد الصيف هو هاد البوركيني اللي كيتلبس بحال هكا. كيجي ال design ديالو بحال هكا، فيه noir وفيه هنايا اللعيبات هادو بالخضر وفيهم الورد. المهم ديال الصيف وديال البحر. والظهر ديالو نفس الحاجه. ما كيجيش على شكل شورت، كيجي على شكل. المهم خديت واحد الكسوة كانت عجباني بزاف، كان عندي وحده بحالها في ال noir و مبقاش الثوب ديالها زوين بزاف. المهم قلت ناخذ وحده بحالها ولكن في لون اخر. هادو اللي كانوا تشهروا بحال ديال كيم كارداشيان، ديال سكيمز brand ديالها. كيجي بحال هكا، عرفتو كيفاش كترجع ال body snatch. خديتها في taille S، qualité ديالها واعرة بزاف، عرفتو كتجي لاصقه وكتجي زوينه. déjà تصورت فيها وغنحط لكم الصورة هنايا باش تشوفوا كيفاش كتجي. بالنسبة للثوب ديالها زوين بزاف، تقدروا تلبسوها في الصيف وفي الشتاء. الا كنتو مثلا بغيتو تلبسوا شي manteau ولا شي حاجة تقدروا تلبسوها هي وتلبسوا شي manteau من الفوق وديروا شي cache-col ولا شي حاجه. كتجي هابطة حتى لتحت كيف ما كتشوفوا، كتجي طويلة حتى لتحت. صافي عجبتني بزاف وغادي نعاود ناخذ الوان وحدين اخرين. قولوا لي شنو هما الالوان اللي يجيو معايا في هذا الشكل هذا ديال الكساوي. خديت واحد الكسوة اللي ما جاتش قدي. خديتها كنت باغا نلبسها في واحد المناسبه، ولكن جاتني معطلة والمناسبة دازت والكسوة ما جاتش، وجاتني صغيرة في نفس الوقت. كتجي بحال هكا، كتجي زوينة بزاف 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 بزاف. déjà شفتها في التصاور حمقاتني، كنت باغا نلبسها مع داك ال sac البيض اللي وريتكم، ولكن ما كتبش، ما جاتش قدي. غنحاول نلبسها، نحاول. الا ما شفتوهاش في الاخر ديال الفيديو عرفوا راه ما بغاش تسد ليا. الشكل ديال الكسوة كيجي بحال هكا، voilà كما كتشوفوا كتجي ديال الجلد. وخديتها في taille S، زعما راني واعرة، خديتها في taille S باش تجيني هذيك. الصراحة غير عورتها، عمري ما بقى ناخذ الجلد فيه سميتو ال S. voilà في هاد les détails هنايا نقدر نحطها لكم في la page اللي كنبيع فيها الحوايج ديالي، We Have It. غنخليها لكم هنايا، راه déjà دويت لكم عليها في الاول ديال الفيديو وصافي. المهم الا ما شفتوش الفيديو ديال هادي راه عرفوا راه ما بغاش تسد ليا وما عندي ما ندير لكم. الا بغيتو هاد les articles كاملين غتلقاو ال lien ديالهم لتحت في صندوق الوصف، ونشوفكم فيديو جديد. متنساوش ديروا subscribe وتفعيل الجرس في les commentaires واش بغيتو تشوفوا الحوايج اللي غادي تلبسوا بزاف في الشتاء ديال هذا العام هذا ديال 2023. وصافي، ونشوفكم فيديو جديد، bye bye.